السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ خير ان شاء الله تكونوا دايما لاباس. تغيبنا عليكم، سامحونا سامحونا خاوتي، الله غالب فوق جهدنا، الله غالب. المهم صباحنا وصباح الملك لله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أو تيبرلي بدا يصفي. تي بابا تي بابيبي. زيد اللي واه واه. المهم خوتي، موضوع اليوم ان شاء الله نمدو يعني كيفاش نطلعو المقنين باش نوجدوه بإذن الله الشهور القادمة. فيما يخص الشهور القادمة، البرد، يعني البرد بدا من دوكا البرد، وباش نحضروه يعني ونبداو نمدولو يعني في المواد الدسمة، المواد اللي يعني اللي تحفظو، المواد اللي خويا فريد، خويا رشيد، هاو تيبرلي بدا يصفي وما نعرف، ان شاء الله يجيبها في الصواب. المهم نكملوا في الموضوع. توحشناكم، ربي يعينكم، اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا يا ربي يا كريم، انصر إخواننا يا رب في فلسطين، اللهم خف عنهم، اللهم انصرهم، اللهم أيدهم يا ربي بقوتك، اللهم نزل جنودا من عندك، اللهم أغيثهم، اللهم يا ربي اسقيهم، اللهم يا ربي فرج عنهم همهم وكربهم يا ربي، وانصرهم على القوم الكافرين يا ربي يا كريم، يا قوي يا متين. اليوم الجمعة يا ربي تقبل دعاء يا ربي، قولوا آمين يا رب. اللهم انصر المستضعفين في الأرض يا رب يا كريم، يا رب انصرهم يا رب، يا رب نصرك نصرك يا رب، يا رب يا رب، آمين يا رب يا كريم. المهم ها كما قلنا خوتي، كما راكم تشوفوا هاوليك اللوز، هذا اللوز واش راهو يضرب، خاصنا نشوفوا له شويه باش تشوفوه مليح. توحشناكم خوتي والله غالب. اليوم دخلت شفت خوتي يسقسوا عليا، بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. المهم انا تاني نحبكم في الله وربي يجازيكم كل خير. كيما راكم تشوفوا المقارنة بداو يطلعوا حبة حبة، ها حبة حبة. الفيمالة توجد بالغناء، توجد بالاكل، ماشي غير بالغناء، توجد بالاكل كيما راكم تشوفوا. ودوك نطرقوا في واش تمدوا لهم يعني في هاد الشهور هادوما باش يوجدوا طرق ساهلين، وماشي يعني حاجة يعني علم ولا تكنولوجيا ولا المقنين هكذا يجي naturel يا اخي، تحوسوا naturel خاوتي. يا انا راني في بلاد يعني كون نحب نجيب لكم الاخر كيما يقولوا pharmacie نجيب لكم حيط تاع كيما يقولوا محفزات. وما يشبه. بصح احنا كنا نقولو يعني طبيعي احسن ونقدروا عليه، علاش لا لا نقدروا عليه ونعرفوا له. حنا كيما يقول لك اللي يحب يخدم بالمحفزات يخدم، ربي يسهل عليه، واللي يحب يخدم naturel يا خويا ربي يبارك. هكذا خاوتي، ربي يعين كل مؤمن، وربي يحفظ كل مؤمن، وربي يرزق كل مؤمن، وربي ان شاء الله يحفظ كاع الناس اجمعين يا ربي يا كريم، وفرج علينا وعليكم يا ربي يوم الجمعة يا رب العالمين. المهم بسم الله خاوتي العزاز، هذه الشية، شية هي شية internationale برك، تختلف عن القارورات والبلاستيكات والاسميات يعني الشباح. هذا ما كان، وهي شية تقعد شية، ها كيما اللي راه في البلاد كيما راهي هنا كيف كيف. الشية الشية خاوتي تعرفوا كامل كيفاش تقدموها، تقدموها في ال goûter كيما شفتو هذا كان ياكل فيها، هاوليك اللوز طايح عليها. كيفاش تقدموها خاوتي؟ الشية ما تضرش، ما تكتروش منها، يعني حاجة اللي تكتر منها تضر، بصح كي تعرف تمدها تستعملها. انا نستعمل الشية ياك خاوتي، ونستعمل خلونا هذا اللوز، هذا صاحبي اللوز، خليه منا نجبدوه خصنا نشوف ولي الصورة. هذا تعرفوه، هذا كيما يقولوا وردة الشمس، هذيك عباد الشمس ولا ما على باليش فيه، كل واحد كيفاش يعيط لها. وردة الشمس يا سيدي، ما نقولوش عباد الشمس ماشي مليح. وردة هذيك الشمس تاع الشمس هذيك اللي يجو فيها الحبوب، ها منيك هنا يتباعو حبوب صافيين كيما في البلاد كاين ياك. هنايا كاين هادية وكاين الكحلة ياك، الله أعلم، كاين هادي وكاين كحلة، هما كيف كيف. المهم عباد شمس هايليك، ما على بالي وقيلا كاينة كحلة. أنا نستعمل هادي هايليك الصغيرة، ماشي تاع ال perroquet هذيك الكبيرة، هادي منقية تباع هكذا. واش ندير؟ ندير واحد 8 حبات، شحال نمدلو مع الشية، نمدلو يعني في ال goûter شوية شية، شوية ماشي بزاف، واحد 8 حبات تاع هادي. هادي فيه حبوب الزيتية تساعدو مليحة مليحة، يعني كيكون البرد وتمدلو يعني طاقة، وماشي مليحة بزاف يعني تشحم. هذا ما كان. باش شحال تعطيلو؟ تعطيلو 2 خطرات في السمانة مليحة، 2 خطرات في السمانة مع اللي راهو البرد مليحة ما شاء الله. خليها هنايا نقطع خاوتي باش ما يجيش فيديو كبير ونطول عليكم ونصمت عليكم خاوتي. لك خاوتي اللوز، اللوز خاوتي كيما تعرفوا فيتامين ما شاء الله. الاخرين تاني اللي وريتهم لكم الشية ويعني وهذوك وردة شمسية ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا تعرفوا كامل تستعمله، ترحيه مليح، تقدمه له يعني دير mangeoire كيما نقولوا، خصيصا ديروا ليه. هايليك مازال ما بديت نمدلو، راني رايح نبدا، يعني رانا في ديسمبر رايح نبدا، يعني باش نطلع لهم فيه vitamine E، غني بال vitamine E. Vitamine E وراه vitamine E، vitamine E، فيه vitamine E، vitamine A، vitamine مليح. المهم خصوبة ما شاء الله. المهم اللوز مليح، مليح اللوز المليح حتى البنادم. انا كلنا نضرب اللوز انا اخوتي. ايه جايز كلام. اللوز ترحيه مليح، قدمهم له في ال mangeoire. اذا كانوا ياكلوا اللوز هكذا direct sec naturel كيما راك تشوف naturel، قدم كمية صغيرة مغرفة تحطها له في ال mangeoire تاع يعني هذاك اللي كيما راكم تشوفوا، ديروه خصيصا واحد منا. وهادو ما دير لهم في ال goûter اللوز خطرة في الأسبوع ياك. إذا ما حبش ياكله لك هكذاك يعني مرحي، تحكم يعني كمية كيما نقولوا 10 حبات، ترحيهم ودير قطرة تاع عسل حر أو عسل عادي، قطرة برك باش تقدر يعني تجمعو ترجعو شغل عجينة. ما تكترش باش ما يجيش عجينة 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 ويلصقلو في ال bac ويطير له الريش. فهمتوني خاوتي؟ هكذا نوريكم الطريقة هذه في الحصة الجاية كيفاش تخدم العجينة هذيك يعني باش ياكلها هكذا. شغل نرجعوها شغل pâté، ايوا نرجعوها شغل pâté تاع اللوز. تحية للوز. دوك نولي او دوكا يا خاوتي. هذا وشنو هذا خاوتي؟ هذا الزنجبيل، الزنجبيل خاوتي، خبري زنجبيل، وما أدراك ما الزنجبيل. زنجبيل خاوتي ها يسخن، مدولوش في الصيف، الشتاء ما شاء الله ومحفز. شفاو بكري كنت نقول لكم سقساوني عن نيكتون E ونيكتون S، قلت لهم الزنجبيل داخل في النيكتون E والنيكتون S، يعني ما الناس ما تامنش. وهو كل حاجة تجي من naturel ويزيدوا لها مفعولات، فهمتولي؟ يزيدوا لها. هذا ما كان نيكتون E نيكتون S جاي من هذا، من الزنجبيل، وربي شاهد على كلامي. هذا هو هكذا خاوتي. الزنجبيل واش يدير؟ يقوي، يطلع في المناعة تاع المقنين، يحافظ عليه من البرد، ضربات البرد، يعطيه قوة، يفتح له يعني الحنجرة، يقويه يعني باش يحفزو. بصح لازم تمد ذكر وأنثى. طريقة التقديم مرة في الأسبوع. كيفاش نقدموه؟ راني جاي خاوتي، راني طولت، راني جاي. ها خاوتي العزاز، هاو الزنجبيل وهاي لك مغيرفة باش تشوفوها، يعني باش تفهموني. أنا نحب نفهم يعني 100%، ما نحبش نخلي إنسان مشكوك يبقى يخمم. شو المغيرفة هادي تاع قهيوة، كيما نقولو قهيوة. هاي القهوة خاوتي، هاي القهوة، هاك تشوف، ها. فنيجل صغيور، ها فنجان صغير، صغيرة كامل. ها هاي buvette تاع هادي تاع 40 مليلتر، 40 مليلتر. شحال نديرو خاوتي؟ شوف تبعني تبع، شو هكذا بزاف. ها ها شوف، ها ربع تاع المغرفة هادي نديروه في الماء. ها ها والزنجبيل يجي مرحي من الأحسن، بلا ما ديرو naturel وتغليه ومن بعد، فهمت؟ خاطش كي تغليه بالماء سخون خاوتي يجي من بعدك تخاف. انا نخاف يعني نغلط انسان ما يعرفش، يديرو في قارورة ومن بعدك هي كاين طريقة يعني ديرو شغل، تغليه ومن بعدك تحتفظ به في الثلاجة، ومن نخاف يفزد ويضر لك المقنين. هي احسن طريقة هي هكذا، دير ربع، تحكم ربع تاع ملعقة هكذايا، ربع هكذا في 40 مليلتر وتحرك. ودوك نوريكم. هاوليك خاوتي، هاوليك الزنجبيل ما شاء الله، فيه vitamine E، فيه فيتامين اللي حبيت كامل، ويحفظوه يعني من البرد. كيما هادو ما يباتو هنايا، كيما راكو تشوفوا، واحد ما يشوف واحد. ها هذا هو التشويق، يعني تحب تشوق الفوقة ودير séparation هكذا، تحب تشوق هكذا، هي كيف كيف، هي تشويق تشويق. فهمت خو؟ واحد ما يكذب عليك، هذه طريقة واسمها تشويق، اسمها تشويق. هذا ما كان، يعني واحد ما يشوف واحد، هذه هي ما معناها تشويق، تشوق واحد على واحد. هذا ما كان، دير séparation فوق ولا ما تخليش ال mâle يشوف les femelles، ولا même ال mâle ما يشوفش ال mâle. ها كيما راكم تشوفوا، ها تيبرني من تحت واللوز من فوق، ويغنوا في زوج ياك، même ال femelle تغني هكذا، ومن بعد ال femelle هي اللي تخير، ولا ال mâle القوي اللي يعني اللي يدخل و الله يسهل. المهم انا هذا تيبرلي دارو للتغرين، مانيش دايرو يعني للانتاج. راني معاه، هاكو تسمعوا. بدا يجيب فيه يعني التسجيلة تاع تيبرلي. يعني لازم تكافح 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 مع المقنين، يعني ماشي غير تسمعو شهر ولا شهرين وتقول خلاص. هذا راني معاه واحد 6 شهور ولا مازال نسمع فيه، ها حتى نسمعو يعني خلاص. بدا يعني او رايح، بدا يعني فرز، بدا يعني كيما نقولوا يقصح، بدا يعني ما يخافش. كان مع الاول شغل تسمع غير الغازوز ما تفهم والو، دوك راني نسمع البداوة، راني نسمع يعني ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. هكذا خاوتي، normalement فهمتوني يا خاوتي. نضربوا قهوة، والله حشمت، ربي يغفر لنا. بسم الله. خاوتنا مساكن ما عندهم لا قهوة، ربي يغفر لنا، ربي ينصرهم، ربي يعطيهم ما يتمنى، وربي ان شاء الله يحفظهم، ربي ان شاء الله يحررهم، ربي ان شاء الله يعطيهم، يا ربي ينزل عليهم جنود من السماء يا ربي. ايه من بكري، من بيوعة، من بكري من بكري من بكري، يد واحدة ما تصفقش خاوتي، الله غالب. تضرب تعيا ما تضرب، تضرب تضرب تلقاها. ايه واحد مور ظهرك، واحد قدامك، واحد إيه حفاري بزاف، حفاري بزاف خاوتي، يا حسرة، حفاري الحفاري خاوتي. انا نتمتم وانتم راكو تفهموا فيا، ان شاء الله كاين الناس يتفهم فيا. والله ما جاوش الحفاري غير انا تم. والحق يا حسرة يا حسرة يا حسرة، كاين الرجالة بزاف، كاين جيش وشعبا، الله غالب. راكو تشوفوا وتسمعوا بودنيكم وبلا ما نحكي لكم رانا مرتق هذا. المهم ربي يعطينا الخير ويعطيهم الخير، وربي يشافي مرضانا ويرحم موتانا ويرحم جميع المؤمنين يا ربي يا كريم، ويفرج الكروبات. ينصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رب. اليوم الجمعة، اللهم فرج على إخواننا يا رب في فلسطين يا رب يا كريم. اللهم افتح عليهم، اللهم آغثهم، اللهم يا رب صب عليهم الصبر من السماء، صب عليهم جنودك من السماء. اللهم دمر يا ربي هذوك القردة، هذوك الخنازير يا ربي، دمرهم تدميرا يا ربي، يا ربي زلزلهم يا رب. اللهم ذلهم يا رب كما ذليتهم يا رب. مذلولين مذلولين، زيد لهم ربي هذو، وش يزيد لهم ربي؟ الله لا تربحهم، الله ان شاء الله يقطع عليهم الماء والغاز اش نهضر يا خالي. المهم الله المستعان، ان الله قوي عزيز متين. واصلوا خوتي واصلوا، انتم الاعلون يا رب، انتم الاعلون، انتم الاعلون، انتم الاعلون يا رب. إن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين جميعا يا رب يا كريم. ثقوا بالله والحمد لله والصلاة على رسول الله. راني طولت بزاف فيديو، سامحوني خاوتي، ونتلاقاو بإذن الله. دعونا إن شاء الله يا رب، ربي يطول الأعمار إن شاء الله ويعطينا الصحة يا رب. وهذه هي إن شاء الله نتلاقاو ولا ما تلاقيناش، سامحونا ونسامحوكم، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.